أخوكم الشاعر رواف عطيل العنزي، وقوفي شرف بينكم، وجيت مشارك ومبارك. رجالا يفعلون الطيب ويستحقون المدح والثناء. من يندعي ما يلحقه لوم لا بال، من يندعي ما يلحقه لوم لا بال، وما يندعي يكون رجل يبونه. سلام يا شمر هل العز والشان، عز الضعيف اللي تامل عيونه. سلام يا شمر هل العز والشان، عز الضعيف اللي تامل عيونه. وسلام يا الويبار من قلبه ولسان، في جملة عند الرجال معلونه. يومنا بالسيف والسرج وعنان، مواقف الويبار ما يجهلونه. متسلطنين بكل موقف وميدان، وعلى المعزة طفلهم يخطمونه. متسلطنين بكل موقف وميدان، وعلى المعزة طفلهم يخطمونه. يتلو شيخ له دلايل وبرهان، حر لهي المرض بالمهونة، حر لها القاسي اليوم حملان، واللي يبي والله ما لفتونه. لهيبة تبقى على كائن كان، ولا صبر بالمعضلة ما تخونه. لهيبة تبقى على كائن كان، ولا صبر بالمعضلة ما تخونه. ونعم بن عباس متعب بليهان، من نعم يشمل الله يدبونه. ونعم بن عباس متعب بليهان، والنعم يشمل لابتن يندبونه. ويبار واحدهم اذا قام سلطان، ومن السطر تفتح شرار عيونه. وادخل على الله عن دمه ونقصان، كل القبايل مرضت بالمهونه. قبايل تتعب وتتعب ولا تهان، والطيب قسمة واحد يعبدونه. قبايل تتعب وتتعب ولا يهان ولا تهان، والطيب قسمة واحد يعبدونه. والمجلس اللي مشرع دون بيبان، وروس الرجال بكل وقت يجونه. المجلس اللي مشرع دون بيبان، وروس الرجال بكل وقت يجونه. لو له لسان يقول لك، لو له لسان 100 هلا تم زوايا اركونه. عند الظواهر عزوة شانهم شان، يزهى تكتفهم ويستاهلونه. المجلس اللي مشرع دون بيبان، وروس الرجال بكل وقت يجونه. لو له لسان يقول لك، لو له لسان 100 هلا تم الزوايا اركونه. عند الظواهر عزوة شانهم شان، يزهى تكاتفهم ويستاهلونه. مظلم مثل لا قلت وش معنى الاخوان، جذور طيب مثمرات الغصونه. مظلم مثل لا قلت وش معنى الاخوان، جذور طيب مثمرات الغصونه. سيوف عز ضربهم فوق الامتان، بحر الكرم طبع لهم يسبحونه. وصات عود علهم خلد الاجنان، والصبا عياله وقرة عيونه. ما مات ذكر العود في مر الازمان، مجلس عامر والبشر يجهلونه. خلف رجال فعلهم شوف العيان، ذي من عياله بالفعل يشبهونه. اصدورهم لمدور الطيب ديوان، اصدورهم لمدور الطيب ديوان. ويا سعد عين اللي يصيرون عونه، للمرجله عنوان والطيب عنوان، ويملك مجلسهم ويطيب دخوله. للمرجله عنوان والطيب عنوان، ويملك مجلسهم وطيب دخونه. وصلوا عدد ما ردد الورقة الألحان، على نبي المنهج تتبعون.